قاصه. وين؟ عندك واحد. وحشي البيت، يلا يلا قدامي، امشي. هذا حسين اخوانس. ابوك مو ابوك والله، شوف. انا اشوف ابوي له انسان ثاني. ابويا، ايش عندك تفتر وراي؟ شو تريد من عندي؟ انت مو شحوتتني من البيت؟ تفتر وراي بعد شو تريد؟ حاكيني، ليش شحوتك من ورا الصندوق مالك؟ مع اعصابك، على كيفك عمي. شوف الصندوق، حطيت لك اللوح، حط لك كتاب وتفتر بيه. ايه. لازم اعرف شنو بيه، ولا ما تجيبهن لا تطب للبيت الا كتلة. هو ما طب للبيت، هو شلون لا. عمي هدي، رحم الوالد. عوفني. ولا انت ابني لا تجي تجيب الكتاب وتجي. لا سخن ابوك هاتي. ما انت مالك غرض، حقك. هاي تربيتي تاليتها. مش غيرك. موت لي عمي، حاط له صندوق والنوب حاط له كتاب، وهسه ما اعرف شنو ما شنو، واركض ورا الولد باقي الكتاب وراحوا بالصندوق. شو لك واحد يحاكي ابوه هيك؟ بشرفك يا حسين، تحكي صدق؟ تشاغ ابوك من تعبان هو قلبه. عمي امشي امشي امشي، ناخذك للبيت، انت قلبك تعبان، لا تطيع عليك. امشي، هذا ابنك انا الف حسين، هذا حاس على الكتاب وعلى الصندوق وخذاني وياه ويريد يعرف شنو بالصندوق وبالكتاب. الصندوق والله عرف شنو بيه، خوش حكي، بس الكتاب عمي ما ادري شنو بيه وطرقعه طرقعته. عمي الكتاب وين ماخذه انت؟ عمي الكتاب خذاه واحد وشرد، بس الكتاب ما تعرفون عنوانه انتم شنو. كتاب وين ياخذه؟ خذاه واحد وشرد، ايش قاعد نركض وراه احنا؟ عمي هذاك هو الولد جاي يركض. عمي راح اروح انا، راح الحق الولد، خل اشوف شنو بالكتاب. عمي محمد، عوف الولد خل يروح. هذا الكتاب اذا يلقاه حسين ابني ويفتحه يصير مصيبة ايش كبرها، احتمال حتى انا انقتل بيه والله. ما ادري شنو يصير هذا الكتاب بي، سوى كارثة انا بهذا الكتاب. هذا حسين اذا يسمع بي ويفتحه احتمال يقتلني. والله العالم تركض وراي، لازم بيك سر ولازم اعرفك، واذا ما فتحتك هنا افتحك بالبيت واقصك بكوسره. بس الكتاب ما يخروش، خلنا فتحك. قاصه، خلنا فتحك، ما تنفتحين هنا، اروح افتحك بالبيت واقصك بكوسره.